عليكم، معكم بايز عبد الحق، مدرب فريق فونتيك، في إطار الأنشطة الرياضية التي تقوم بها شركة فونتيك، وبمناسبة الذكرى 20 لميلاد صاحب السمو ولي العهد مولاي الحسن، ارتأينا تنظيم تظاهرة رياضية بشراكة مع مقاطعة عين السبع، تجمع بين عمال شركة فونتيك. والهدف من هذه المبادرة هي إخراج العمال من روتين وجو العمل إلى جو المنافسة في إطار الروح الرياضية. وبالمناسبة كنبغيو نتوجهوا بالشكر إلى إدارة الشركة على المساهمة ديالها، وكذلك إلى الناس المسؤولين في مقاطعة عين السبع اللي كيمدوا لنا هذه المساعدة. ونتمنوا في المستقبل إن شاء الله تكون الأعمال رياضية وتظاهرات رياضية جديدة. وشكرا. صراحة كنشكر هاد الناس اللي ساهرين على التظاهرة واللي قاموا بالدعوة ديالنا. بصراحة اللي احنا فونتيك كنمثلوا l'UMCSP و l'agence مراكش. بصراحة كنتفاجئوا بهذه الاجواء وكنشكروا الجمهور اللي كان صراحة واخا ما كنعرفوهمش، المهم كانوا كيساندونا في هذه اللقطة هذه. وكنشكروا الجميع، كنشكروا الادارة ديال فونتيك على هذا التنظيم، وشكرا. لمن غتهدي هذا؟ اول واحد نقدر نهدي ليه هذا الفوز نقول لك اللي هو تيسهر كثير على المجموعة ديالو هو السي يونس الباهي اللي هو الشاف ال site ديال MCSP. وكنشكروا الناس ديال فونتيك من الاعلى الى الاسفل، السي تانوت، السي طلالي، والشكر للجميع. الجماعة ديال عين السبع، كنشكروا aussi la société فونتيك مع la direction pour هاد l'événement. c'est un événement صراحة exceptionnel، كيخلي الناس كنتلاقاو، كنتجمعوا ensemble et cetera. كنتمناو ديما يبقاو هاد les événements. كنشكروا aussi فونتيك parce que داو le tournoi national، donc on est très fiers parce que la société فونتيك كتبغي يكون عندنا des activités هكا ديال le foot، d'autres activités كنديروهم بصراحه. donc كنشكر كلشي على هاد l'événement. صراحة c'était un match زوين exceptionnel. و شوف، صراحة كلشي ربح parce que c'est فونتيك اللي رابح، donc حنا pour nous رابحين، كيما ربحوا هما ربحوا حنا، كاين le fair-play. donc كنشكروا l'équipe adverse والحمد لله. donc كلشي داز مزيان و ميرسي، يلا شكرا. في اطار تفاعل المقاطعة مع الفاعلين الاقتصادي في المنطقه، وبهذه المناسبة العزيزة على كاع المغاربه، الذكرى ديال العشرينيه ديال الميلاد صاحب السمو الملكي امير مولاي حسن حفظه الله ورعاه، نظمنا هذا الدوري هذا بالتنسيق مع فانتك. والحمد لله انتم كتشوفوا الاجواء كيفاش دايره، لان فانتك شركة اللي شريك مع المقاطعه، كتعاون معنا في هادشي اللي كنقوموا به في البرنامج الرياضة للجميع، حتى هي مساهمة معنا. لهذا حنا كدايرين ايدنا في يدهم مصلحة الساكنة ديال المنطقه، لا للساكنه ولا العمال اللي عندها. شكرا، مرحبا، تبارك الله. مصطفى الركيبي، رئيس لجنة الشؤون الاجتماعية والثقافية والرياضية بمنطقة عين السبع. سعيد بالتواجد في هذا النهائي الجميل اللي بصراحة شفت فيه الكرة، شفت فيه الرياضة، شفت فيه الأصدقاء، منهم السي عبد الحق اللي بصراحة كنا أصدقاء قبل ما نكونوا لاعبين، ولعبنا في فرق الحمد لله اللي كانت كتسمع عليها الخير، ويعني كنقول الخير والخمير باقي تنقولوها. وهذا نهار جميل اننا حضرنا في هذا النهائي اللي بصراحة على الشرف ديال الشركة ديال فونتيك بتنسيق وشراكه مع مجلس مقاطعه عين السبع. وانا الحضور ديالي اليوم بصفتي انني رئيس لجنة الشؤون الاجتماعية والثقافية والرياضيه في المنطقة ديال عين السبع، لي الشرف ان نكون حاضر في هذا اليوم الجميل. والاسعد من ذلك هو ان السادة الروح الرياضيه، كاين فائز واحد هو فريق ديال اللي كيمثل جهة مراكش، ولكن انا كنقول بان اليوم يعني كل شيء الحمد لله فائز، وفائزه الروح الرياضيه، وفائزه كل ما الانسان كيعطيه الرياضه، وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. هذه هي الرياضة وهذا ما يطمح اليه مغربنا وملكنا. اذا الرياضة للجميع وبالمجان، لان تنقولوا دائما بالمجان. القاعة الحمد لله هي موجوده، حتى ملاعب القرب ان شاء الله غادي يكونوا موجودين. الملعب ديال عباس قوره ها هو موجود. دائما تنقول الاخوان ديال الشركة ديال فونتيك مرحبا بهم، وجميع الجمعيات المجتمع المدني اللي كتكون هادفة وفعاله في المنطقة فمرحبا بهم، وشكرا مرة اخرى.